نستضيف النجم المميز أنور شرايح. أنور شرايح، كلمة بخصوص الفوز ديال هذا اليوم. الحمد لله حققنا هذا الفوز هذا بالتعاون ديال الزملاء ديالنا، وهاد ثلاثة النقاط مهمين هي اللي غتكون يعني قوة ديالنا باش نزيدو نكملو. وكنشكروا الجمهور ديالنا اللي كان حاضر يعني بقوة في المباراة، وان شاء الله مزيد من العطاء ان شاء الله. ما هو الطموح ديالكم في هذا الدوري هذه السنة؟ الطموح ديالنا ان شاء الله يعني حتى حنا نكونوا في الصداره، وان شاء الله نكونوا كنلعبوا حتى حنا على البطولة ان شاء الله. كلمة اخيرة. كلمة اخيره، كنشكروا الجمهور اللي كان حاضر بقوه، وكنشكروا موقع طنجة سبور اللي دايما حاضر معنا ودايما كيكون مع الفريق. احنا. شكرا. شكرا.